تولي فورا يا أمي تولي فورا يا أمي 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 أين كتابي تولي فورا يا أمي تولي فورا يا أمي لا لنا ساعة لا لنا ساعة تولي فورا يا أمي تولي فورا يا أمي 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 أين كتابي تولي فورا يا أمي تولي فورا يا أمي سلمنا الله في الدارين سلمنا الله في الدارين سلام عليك يا أمي سلام عليك يا أمي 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 أين كتابي تولي فورا يا أمي تولي فورا يا أمي. Thank you.